كيفاش تقسمي 2000 درهم وتوفري 500 درهم. هاد الاخت اللي بغات تقسيم ديال 2000 درهم وتوفر منها 500 درهم، خاصك تكوني اختي عائلة تكون من 3 الافراد حتى 4، وتكون مفاهمه مع الزوج ديالها. شنو كنعني بالتفاهم مع الزوج؟ هي مني كتحط شي اكله صافي ما كيعقبش، ما كيقولش لا علاش حطيتي هادي ولا علاش درتي هادي. صافي هادي ديما كنقولها لكم في la فيديوهات، ضروري يكون التفاهم بين الزوجين باش تنجح هاد التقسيم هذا، ينجح لهذيك السيدة ربات بيت. ما تنسونيش اخواتي من like، la vidéo اللي فات زوين بزاف وما درتوش ليا ال like، كنتمنى اختي ما تنسينيش من ال like للتشجيع فقط، هو غير كيشجعك وباش تستمري وصافي. غادي اختي نقسمو هاد 2000 درهم وغادي نوفرو منها 500 درهم. عندي هنا 2000 درهم غادي نقسمها لك اختي باش توفري منها. عندك 400 درهم ديال الهري، ها هي 400 درهم ديال الهري. غتجيبي الاساسيات، دائما تنقولوا الاساسيات شنو هما الدقيق، الخميره، اتاي، السكر، الزيت، داك الشيء ديال التنظيف. كتزيدي عليهم فرماج ولا الزيت، زيت زيتون ولا المهم كتزيدي عليه شي حوايج، ولكن ماشي دوك الثانويات الاخرين. راكم عارفين دابا تبارك الله راه كلشي ولا عارفه. جيبي اختي هاد 400 درهم وخلي منها واحد 30 درهم ولا يقتضى الحال حتى 50 درهم، وخليها غير في البسطه في الظرف ديال الهري الا عندك بحال هذا، خليها في البسطام ديالها. المهم غترجعي ليها ان شاء الله ملي تقادى لك شي حاجة غتهزيها تقضي بها، ما غاديش توفريها، غير غتخبيها حتى تسالي هاد 300 درهم. انا دايرة لك هنا 400، انت غتصرفي 300 ولا 350 وخلي 50 هنايا في الظرف ديالها، غادي تحتاجيها غادي تاخديها، ما غاديش توفريها. ها هي اختي 400 درهم. عندنا في الخضار هنايا درت لك كل اسبوع 200 درهم، فيها الخضار وفيها اللحوم. ها هي 200 درهم غادي تضربيها في 4 ديال الاسابيع غتعطيك 800 درهم. انا جمعتهم لك حيت غادية تقداي، اللهم جيبي معاك حتى الخضرة حتى هي حتى اللحوم حتى هما. الاسبوع الاول غتاخدي 200 درهم تجيبي الخضر واللحوم صافي. ها هي اختي 200 درهم الاولى غتجيبي منها الخضر واللحوم. بغيتي ديها مفرقه بحال هذا الشكل، ديها اختي مفرقه، 100 جيبيها خضرة و100 جيبيها لحم. غادي تاخدي الا كنتو كتاكلوا الدجاج غتجيبي دجاجه وغتجيبي اللحم معاها، كنتي ما كتبغيوش الدجاج ولا ما كتبغيوش اللحم، المهم غتجيبي داكشي اللي تتاكلو. راه غير اسبوع واحد، راه غير اسبوع، باش ما تقوليش 100 درهم اش غديري يكمل الشهر، لا اختي راه غير الاسبوع. هاد 100 درهم هادي ديال اللحوم راه غير الاسبوع، راه مازال توفري منها وان شاء الله الخير والبركة. وهذه خديها خضار صافي اختي. كل اسبوع خدي هاد 200 درهم ديها مفرقه هكا من الاحسن، ما ديهاش مجموعة، ديها مفرقه. وحيدي منها التحدي اللي كنا درنا ديال 10 دراهم، حيديه واحد 10 دراهم صرفيها، خليها في الدار عاد سيري ديريها في الصنيديقه ديالك، حطيها في الصنيديقه شي تحدي تكوني دايراه، وعاد سيري اختي تقداي. ها هي اختي عندك كل اسبوع، الاسبوع الاول غتجيبي خضر واللحوم، الاسبوع الثاني هكاك، الاسبوع الثالث هكاك، الاسبوع الرابع وكذلك. شنو غيكون لي عندنا؟ غيكون لي عندنا 800 درهم في الشهر فيها لحوم وخضار. كنتمنى الشرح يكون مزيان وواضح، وراه واضح. انا غنعاود لكم. 400 درهم هري، جيبي الاساسيات، سبقي الدقيق والخميره واتاي والسكر والزيت. وباش تنظفي الدار ديالك. هذه بالنسبة للاخت اللي عندها 2000 درهم وبغات توفر 500 درهم. صافي اختي، ما تنسينيش من اللايك، انا ذكرتك مرة اخرى، والاشتراك اللي ما مشتركش. راه في الاحصائيات كنلقى اللي كيتفرج اكثر ما مشتركينش، واللي مشتركين قلالين، قل من داكشي اللي مشترك. غير التذكير دابا، جزاكم الله خير. هانتي اختي عندك دابا يا قلنا الخضار كل اسبوع 200 درهم، 200 درهم الاولى، الثانية، الثالثة، الرابعة. عندك اختي 100 درهم، 100 درهم ديال البوطه، ها هي 100 درهم بوطه، ها هي اختي. عندك stock 100 درهم، 100 درهم هاد stock امتى غتاخديها؟ غتاخديها في اخر الشهر. لا بغيتي ديريها في اول الشهر باش ما تخربقيش، كنتي مبتدئة خلي هاد 100 درهم حتى الاخر. الا كنتي كتخلصي في 30 غادي تاخديها نهار 30، نهار 29 غتاخديها وغتمشي تجيبي السليعه ديالك 100 درهم. جيبي حاجة من الحاجات، جيبي 5 لتر د الزيت، جيبيها حطيها صافي ونسيها. بغيتي تجيبها مفرقه راه تجيب لك اختي، غتجيب لك السكر وتجيب لك اتاي وتجيب لك اطر د الزيت وتجيب لك اختي قلنا اتاي وسنيده، غتجيب لك وغيشيط. فهمتيني اختي؟ بغيت تجيبيها مفرقه جيبيها، بغيت تجيبيها كي قلت لك، بغيت تجيبيها حاجة وحده من الحاجة، كل شهر جيبي حاجة مقاده مزيانه جيبيها. جيبي 5 لتر د الزيت، ها هي ب 1600 ريال، 18 على حسب النوع اللي كتجيبي، اما 80 درهم ولا 90 درهم ولا 70 درهم، شو انتي اش كتجيبي وداكشي اللي شاطلك جيبيه. هي خميره ب5 دراهم ولا ماشي 5 دراهم، راه ولات تبارك الله 7 دراهم 8 دراهم. جيبي خميره رفيعة زوينة هذيك ما تفيهاش الريحة، وجيبي اختي هذا شي حاجة اخرى مميزة حتى هي تعاونك في ال stock. انت غادي تعرفي ملي غتشوفي هنا داكشي اللي صرفتي وخاصك شي حاجة جيبيها منها. وهذيك ال stock خليه ديري بوحدو في واحد بلاكار هكايا، وخليه بوحدو بعيد على هاد الهري هذا، تخليه بعيد عليه، تخلي هذاك بوحدو في كريطينه كي تنقولوا، وهذا تخليه في بلاكار بوحدو. صافي اختي، ها هو ديال ال stock. عندك اختي 100 درهم ديال الحانوت، شنو فيها؟ فيها اختي البيض وفيها الحليب. بغيتي تصاوبي كيكة غتاخدي البيض والحليب، ماشي كلها. بغيتي تجيبي بلاطو جيبيه وتهناي، بغيتي تجيبي فيما تبغي تصايبي شي حاجة تجيبيها من هذا كيتسمى الحانوت. صافي اختي، وغادي تبقى لك 500 درهم ديالك. انا قلت لك ماشي غتنقصيها من المصروف، انا غير لا بغيتي توفريها وغادي تكفي وليداتك اللي تيكونوا الاسرة تتكون بين ثلاثة الاشخاص حتى 4 الاشخاص. ما غاديش انا نحرم وليداتي، حيت انا البارح درت لكم فيديو ما تحرموش وليداتكم. السيدة اللي جمعت 20 مليون تتقول لك في 5 سنين ولا راه ما يمكنش. انا داك الموضوع، داك la vidéo راني درتو بحرقه. ما يمكنش اختي تقولي من المصروف راني جمعت 20 مليون، ما يمكنش، ما يمكنش. بغا تنقولها ونعاود ناكدها. المهم اللي بقات معايا حتى لهنايا راه غادي تكون تفرجات في la vidéo، كتعجبها القناة ديالي، راه غتكمل la vidéo غادي تفهمني اش نقول. المهم اختي هاد الاسرة هادي بغات دير علاش ترجع، مفهمه هي الزوج ديالها. قالت تقول لي هكا راه اش غندير واش غندير، وهادي غتبقى عندنا في الشهر نجمعوها الادخار التوفير. كان شي مناسبة، كان من غير الا ما كنتيش دايرة لا تحديات لا والو، خلي هادي تجمع. فيما كان شي مناسبة عندكم غتاخذوا منها داكشي اللي يكفيكم، ما تهزوش كلشي، ما يمشيش لكم التوفير هكاك. بحال هزي هاد 100 درهم قضي بها، وخلي هاد 200 درهم هاد 400 درهم خليها. فهمتيني اختي؟ المهم ما تاكليهاش كاملة، الا ما كنتيش دايرة لا تحديات لا والو، بغيت توفري هاد 50 درهم هادي. ملي تكوني محتاجه شي حاجة ولا جاتكم شي حاجة على غفلة، هزي غير هاد 100 درهم قضي بها وحاولي ترديها في الشهر، ولا المهم ما تاكليش هاد رزقك هذا اللي بغيتي توفري. وتنأكد يكون التفاهم بين الزوجين باش اختي ما تنقصي ليهم من هنا ولا شي حاجة، راه غادي يكون الزوج في راسو. انت ما غتنقصيش 200 درهم تبارك الله، السيمانة فيها الخضرة واللحوم راه مزيانه. بدل فاش تمشي تقداي اللحوم بوحدها والخضر بوحدها وتلفي داك النهار تجي عيانه وتجي عاد باقي خاصك تشري تاني اللحومات وداك الشيء. درت لك اختي في الاسبوع غادي للسويقه ولا السوق ولا الاسبوعي ولا فيما كتقداي، راه غيكون الخضار حدا الجزار والجزار حدا مول الدجاج. وسيري اختي جيبي ليا خطيرتك ديال الاسبوع وتهناي. ما تنسونيش مرة اخرى من j'aime والاشتراك.